هلا هذا الجهاز اجانا فيه مشكلة اساسية، انه الجهاز شرب قهوة بسكر، قهوة بسكر، لانه القهوة بسكر غير القهوة بلا سكر، عشان تفرق معنا بنوع المادة اللي رح ننظف فيه هذا الجهاز. طبعا بعيد وبكرر دائما ان اي جهاز بنزل عليه اي مادة سائلة 99% الكيبورد رح ينضرب. فاول شيء بدنا نبدل له كيبورد، وبعديها بدنا نحل مشكلة المذر بورد من السوائل والقهوة اللي موجودة جوا، ونغسل البورد كله ونظبطه كامل. زائد بعد ما هذا الحكي نسويه، بدنا نطور الجهاز ونحط له SSD M.2 A60 من سيليكون باور. يعني احنا زي ما بيحكوها غسيل وكوي، اجى الجهاز عشان مشكلة ما بنطلعه زي ما هو، بدنا نطلعه مع ابجريد. تمام.